Fan Zone ديال السويسي في الرباط. مرحبا بيا في الرباط ومرحبا بكاع الناس اللي جاو لمدينتي باش يتفرجوا في الكاف من المغرب اولا من خارج المغرب. ما كتبش لي انني ناخذ شي ticket ديال الماتش ديال المغرب، كلشي sold out، ولكن جينا اليوم ال Fan Zone لعبه ما يسر. بغيت غير نشوف الاجواء كيفاش دايرين ونصور لكم حتى نتوما، خليكم تفرجوا في الفيديو. Alors مع الدخلة عندكم هاد ال food court الا بغيتيو تجلسوا تشربوا قهيوه اولا تاكلوا. كاين عرض ديال الطبخ. شكرا. هذا الدجاج بالدغميره. شكرا. الزيتون، الله، شكرا، يعطيك الصحه. الدجاج بالدغميره والزيتون. الصراحة شبعانه، ولكن quand même غادي ندوق واحد شوية د الحويمضه. بسم الله. لذيذ جدا. صراحة الطبخ ديالنا ديال المغرب لا يعلى عليه. ناخذ الدجاج تاعو، بسم الله. C'est trop bon. هنايا اللي déjà عارف القرية العالمية في دبي، هنايا واحد شوية جاني ال vibe كيشبه ليها. انتم الا شفتيو هنايا، ها كاين بلاصة ديال المغرب هنايا ديال الصناعة التقليدية وداك الشيء كما كتشوفوا هنا، ياك؟ وعاد كاين des stands هكا ديال تونس، ديال البلدان كاملين ديال اللي مشاركين في la CAF. هادشي ديال الصناعة التقليدية ديال في المغرب، ديك البلاد مثلا هادي فيها البنين، دايرين العلم ديالهم ودايرين داكشي اللي كيتباع هنا. تنزاني، nice to meet you. Hakuna matata. Agnes, Hakuna Matata is Tinga Tinga art. That's also the African cloth. Oh wow, You can this make is a beautiful. shirt or fish plates. You can put chocolates. Gift for children. Oh wow, pencils. Sharpen here, Oh, and you can write. Welcome to Morocco. غدا وقيلا غادي نمشيو للماتش ديال تونس. المهم stay tuned باش نوريكم الاجواء كيفاش دايرة في terrain. الحاجة الوحيدة هي انه ما كاينش كراسي فين يجلس بنادم، ولكن كاين ثلاثة بحال هكذايا كبار فين نتفرجوا. وريدات، هادشي اللي قدرنا نصورو اليوم. صافي، جيت للرباط، كل نهار غادي نبدا نصور لكم الاجواء كيفاش دايرة. غادي نمشي حتى للماتشات الا لقيت les tickets bien sûr ديال المغرب، sinon غادي نمشيو لبلدان اخرين. نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.